السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في حلقة جديدة مع أوتوكاد نسخة 2019. في هذا الدرس إن شاء الله نروح نشوفوا لي جروب نلقاهم هنا. الوغ لي جروب هادو في من نخدمو بهم، وهي حاجة سهلة بزاف. نديرلكم مثال، نرسم مربع، عندي سيركل، عندي un autre dessin par exemple triangle. اوكي، نديرلهم لي كولور رابيدمون، روج فار اي بلون. لي جروب كان بور كريي ان جروب سي كيما لي بلوك. كان ندير جروب، كليكي عليها يقول لي جروب سيليكسيوني لي زوبجي، نقولو هاوليك نديرلو اونطري سي بون. كي نعاود نسيليكسيونيهم شوف بلي يولو كوم سي ان جروب. نقدر ندير ديبلاسمون ليهم ولا كوبيي. دونك هادو هما لي جروب تاعنا. عندي جروب واحد نقدر نكوبيي رابيدمون هاد لي زيليمون كامل، ماشي اشاك فوا نسيليكسيوني. بون هادي الحاجه الاولانيه. حاجه دوزيام ليتيليزاسيون تاع لي جروب. نعاود ندير انا باغ اكزومبل نحي الجروب هذا، ندير روتور هنايا في لو كا هذا، نافونسي خطره برك ندير لا كولور دوزيام خطره سيب. حبيت انا نعاود كريي نوتر جروب، بصح نعطيلو اسم هاد المره. هاي ليك غير نكليكي نروح ندير نو، لو نو تاعو نسميه زعما جروب ا جي ان اونطري بعد سيليكسيون اونطري. دونك عندي جروب الاولاني. نعاود ندير نوتر جروب كيما هنا، ندير كوبيي نحطهم هنا، نديرهم ديكومبوزي. دونك ولاو كل واحد وحدو. شوف نعاود ندير جروب واحد اخر، ندير جروب لو نو تاعو نسميه ندير جي دو، جروب دوزيام جي دو. اوكي نقولو هاد لي زيليمون اونطري سي بون. دونك عندي دو جروب. بون باش نعرف انا لي جروب لي عندي كامل واش ندير، نجي نفتح هنا ونروح نشوف جيستيونير دو جروب. هايدي شوف هنا بلي عندي دو جروب، جروب 1 و جروب 2. بون هاد لي جروب واش نديرو بهم؟ باغ اكزومبل انا حبيت ندير كوبيي، راني نخدم زعما هنا، راني في بلاص انا هنا عندي كاش ديسان نخدم فيه، نسحق الجروب دوزيام نكوبيي نحطو هنا. واش ندير انا؟ ندير كوبيي. دونك باش ما نبقاش نسيليكسيوني نكتب ديريكتومون جي صافي دير راكورسي تاع جروب. غادي يقول لي هنا اونطري لو نو دو جروب، ندير جي دو اونطري. اكتب لي اوتوماتيكمون سيليكسيونا، ندير اونطري ونخدم بها. دونك هذا يساعدنا في لا سيليكسيون. هذه الحاجه الاولانيه. حاجه دوزيام لي جروب كي تشوف بلي كي تكون كري جروب غير تكليكي عليه يولي لك شغل اليمون واحد. بون باش نقدر نكري الجروب يبقى بصح كي نسيليكسيوني كل واحد يتسيليكسيونا وحده. واش ندير؟ نجي نديكوشي هذه برك هيدا. دونك كي تشوف بلي شاك اليمون راهو وحده، مي لي جروب مازال ما يكزيستيو. كيفاش نعرف؟ نعاود ندير كوبيي باغ اكزومبل، نكتب جي لو راكورسي تاع جروب ونكتب جي ان. شوف بلي مازال الجروب يكزيستي ديجا. كي نروح نفيريفي هنا نلقى جيستيونير دو جروب هام. دونك هادي سي بور لي جروب. نروح نشوف دوكا موديفيكاسيون تاع جروب. حبيت انا الجروب تاعي بون افيشي هكذا، حبيت الجروب تاعي هذا نزيد له اليمون. هذاك ليليمون نسيت باش نديرو من قبل. باغ اكزومبل نوتر سيركل هكذا، هذايا حبيت نزيدو الجروب هذا. واش ندير هادية موديفيكاسيون دان جروب. بعد واش يقول لي هنا سيليكسيوني لو جروب ولا تعطيلو لو نو تاعو ديريكتومون. نقولو هاوليك نقولو اجوتي دي زوبجي ولا سوبريمي دي زوبجي ولا بدلو الاسم. دونك حبنا نسوبريمي لو كشعفسا ولا ناجوتي لو كشعفسا ولا نبدلو الاسم. نقولو اجوتي دي زوبجي، يقول لي سيليكسيوني لي زوبجي. نقولو هذه ندير اونطري. شوف بلي دونك هذا ولا جروب واحد اخر اللي هو جي ان. كي نعاود نفيريفي عندي جي ان جي دو، مازالتش جروب واحد اخر. دونك كي نعاود ندير ديبلاسي باغ اكزومبل نقولو جي، نقولو جي ان. شوف سيليكسيوني جروب جي ان سي هذا. بون هذا واش كاين في هذه الحلقه. الخطره الجايه ان شاء الله راح نشوفوا لي كوتاسيون، كومون كريي لي كوتاسيون، كومون بارامتري لي كوتاسيون، كومون كريي ستيل سبيسيال دو كوتاسيون، ستيل سبيسيال دو تكست،
en utilisant l'onglet annoté parce qu'on va faire كامل détail تاع les textes ou تاع les cotations. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.